عسلامة. أميمة 28 سنة. أمانة 17 سنة. شهر الدين سعيد 46 سنة. طرابلسي رحاب 32 سنة. أمنة المهدي 25 سنة. ياسين فروجة عمره 30 سنة. جينا اليوم مش نحكيو على حملات النظافة اللي صارت بعد الانتخابات الرئاسية خاصة. تفضل. شاركت في حملات النظافة أي ولا؟ أي شاركت. أي نعم. وشنو الحاجة اللي تبدلت فيك بعد ما شاركت فيها؟ وليت نضيف برشا. أنا بعد ما شاركت في حملات نظافة وليت نغير عليها البلاصة، مثلا نظفت بارتي معينة ما نحبش نشوف حابة يمسخ فيها. لا. وعلاش؟ شنو الأسباب؟ ظروف صحية. لا، حكم ظروف، جتني ظروف. شنو أسباب وراء انطلاق حملات النظافة؟ تاريخية بعد كل ثورة في كل بلاد تصير حالة من الوعي مع الشباب. ممكن في تونس تجسدت في حملات نظافة. سبب رضاء الشباب اللي قاعد يصير وذاك اللي خلاه اليوم خرج للشارع وينظف. دفع الشباب باش حب يخدم بلاده. الشباب بعد الانتخابات الرئاسية الجديدة حسوا رواحهم، ولات عندهم مسؤولية، ولاو يعرفوا كيف يتصرفوا. شنو رايك بكل صراحة في المبادرة العفوية اللي خلقها الشباب التونسي في وقت من الأوقات؟ حاجة طيارة على الآخر. برشا عباد وبرشا سورتو الكبار يبدلوا رايهم. المبادرة هذه مبادرة جميلة، عجبتني ياسر. حسيت هكا محلينا وقداش نحبوا بلادنا وقداش طلعنا كل نخمو كيف في الآخر. كانوا واخدين فكرة يمكن خايبة على شبابنا، كيفاش الشباب تقلب في ليلة ونهار، ولا يحب يشجع ويحب يعمل برشا حاجات تزيد بلوس لتونس. مبادرة طيبة وإن شاء الله نواصل. صحيح ديما نقول مخر شوي أما ميسالش، قال المصري كل تأخير وفيها خير. علاش الحملات هذه متاع النظافة ما صارتش بعد الثورة ديريكتومون؟ دوبا خرجنا شعب من ثورة، دونك الثورة كانت بالحق مش مفهومة بالنسبة لبرشا عباد. الناس كل وقتها لاهية بالسياسة أكثر منهم كونهم لاهين معناتها بأمور البلاد وبأحوالهم وبالنظافة، وما آخر همهم كانت النظافة. خاطر كل واحد لها يكسب ليه هو. كي ولا قيس حاج رئيس نتصور فما جاست حبوا يعملوها الشباب والمجتمع عامة، يحبوا يرحبوا به بطريقة غير مباشرة. حسب رأيي يمكن خاطر كلي قبل معناها في الثورة 2011 كلي قعدوا لاهين برشا بقضايا بنالي وش سرق وش هزوا. وانتي منين الحكاية دي كل؟ انتي وقت الثورة قداش عمرك؟ انتي 8-7 سنين. فما عباد بالرسمي يعطيهم ماكلتهم وشربهم وولادهم كيفاش يقراو، والبلاد في خير، والبلاد داري مسكر ولاباس عليا وخدمه مسمار في حيط وسي بون، هذيك هي عيشتي. معناها ديما ندخل في نقاش انا وبابا نقولوا علاش الحكايه هذيك صارت وعلاش ما مش نقبلوا، زيد معناها بحكم اللي انا نحب معناها الاخبار والحاجات هكاك قاعده نتبع. نفحة وطارت ولا مازلنا مش نرجعوا لها؟ نفحة وطارت. قلت ربي نفحة وطارت أنا نقولها لكم. أنا نتصور أن هي جات نفحة للشباب. لا مش نفحة وطارت، مازلنا باش نرجعوا لها. ويا والله احنا هي مش لازم تكون يعني مش تاخذ سكسي وتصاور والدنيا باش نعرفوا ليها حملة نظافة ما زالت. الشعب الكل قام الجمعة الأولى كهو ينظف ويدهن وكل شيء، توصى ما عاد فما حتى شيء. ديجا العباد الكل توعد، هي وقت اللي واحد يولي يخرج يطيش له سخ نتاعو في ساشي، وقت اللي واحد يبدا في الكرهبة مع يرمي له سخ البرا يعمل ساشي في الكرهبة، ديجا حاجة باهية. ماهوش لازم يعني تكون كما نقولوا عندها نهار معين ولا عندها وقت معين باش يخرجوا فيه. هو ذاك البيوت اللي هو تولي كل يوم رحتي حياته اليومية. شنو السبب اللي خلى حملات النظافة تقف؟ نتصور أنا عاملين بوز يستناو في ايفينمون جديد، فهمت؟ خاطر كل جمعة مش يقعدوا يخرجوا العباد ما يخلقوا شيء. حالة وعي دون وعي، خاطر كان جينا واعيين بقيمة النظافة في بلادنا راهي كملت. حكاية النظافة موجودة في العبد من داخل، وهو كان بالرسم يستنس بها الحكاية، دونك ما وقفتش فميكا. فلو كل واحد ينظف روحه بلادنا كل تولي نظيفة، وإن شاء الله الشباب ديما إلى الأمام. ومعكم الشياب بونتر بارونتيز. ولادنا احنا الصغيرات خلينا نوصلوا لهم شنو هي حملة الوعي. راكي باش تهزوا انتي نظف ولا باش تهزوا يزرع سي بون، حاجة عملها في نهار تفرهد فيها وكهو، مش كما تبدا في مدرسته قدام الروضة متاعه قدام الجاردوري متاعه، حاجة كل يوم داخل خارج قدامها. اعطيهم هما يشاركوا في الحملة متاعهم في وسط مدرستهم. وسخ صغير هذاك ولي برشا وسخ من بعد. سهلوا علينا احنا وسهلوا على المنظف مسكين هذاك اللي تلقاه يدور بالبرويطة. الوعي ماهوش خريطة تونس في القاعة والعباد يعفسوا عليها، بالله هذه رمارك أمان. الوعي مش أصفر وأحمر وأزرق وأخضر أكهو راهو. الوعي مش نهار، الوعي ما يجيش في ليلة ونهار.
الوعي ماهوش ستوريات وبوبليكاسيونات على انستغرام. يجيو كعبتين ينظفوا الباقي كلك يجيو يتصوروا. اكثر حاجه ماذا بيا يركزوا عليها هي الصغار، يربيوهم من تو من اللي هما صغار، من الروضه من المكتب، يعودوهم كي يشرب باكو جو ما يطيشوش في القاعه، راهو مشكون بعد الباكو جو مع كاغد مع حاجه اخرى مش يولي برشا وسخ. النظافه، السلوك، حاله وعي تبدا منك انت، تعلم انت وين تطيش. الواحد ينظف قدام دارهم تو قدرة ربي البلاد تولي نظيف. برجولي ياسر بنينه شكرا. ميرسي شوكولازي على الشوكولا فارسي. والله بنينه عالميا. صحه بالشفاء. شكرا شوكولازي، شكرا رحوبه. بالهناء. ما تنساوش تعملوا لايك كان عجبكم الفيديو، كان ما عجبكم زاد تنجموا تعملوا ديسلايك وتعملوا لنا سبسكرايب. الناس كل ماذا بينا ندزوا جام. وتنجموا تتابعونا زاده باش فيسبوك تويتر انستغرام توبات.